الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشيات وجوه يومئذ غاشيات عالمات ناصبات تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعي راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت السماء كيف رفعت والجبال كيف نصبت لست عليهم بمرشد إلا من تولى وكفر فيعذب العذاب الأكبر إن علينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ما يخفى ونيسر لليسرى سيذكر من يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من زكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف أولى صحف إبراهيم وموسى والسماء والطارق ما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل عليه حافظ يخرج من بين صلب وترائب إنه لرجل قادر يوم تبلى السرى فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجل والسماء ذات الصدر إنه لقول الفصل ما هو بالهدل إنهم يكيد كيدا ما أحلل